إن السعادة تنتقل بالعدوى، لا تنتظر عدوى أحد، كن حاملا لهذا الميكروب. نزيدكم واحدة. تفاءلوا، فالهموم مثل الغيوم ما تراكمت إلا لتمطر. هيا نزيدكم واحدة بك وخلاص. يوجد دائما من هو أشقى منك، فابتسم. إيه حي الفيديو بدا وانا مازلت قاعده نتفلسف. اليوم كما شفتوا الفيديو اليوم راح نديرو كيكه عيد ميلاد سهله وبسيطه، اي مبتدئه تقدر ديرها. بون هنا نبداو نوجدوا البسكوي جينواز تاعنا. عندي 4 حبات بيض، وكل حبه بيض يقابلها 35 غرام سكر و35 غرام فرينه، وزيدي لافاني. بون هنا نوزن بالميزان، واني نعدتلكم اللي ما عندوش ميزان بالكاس قداه طيح. درت انا 140 غرام سكر و140 غرام فرينه. كيما راكم تشوفوا 4 حبات بيض. البيض اللي عندي متوسط، ماهو كبير ماهو صغير. نضيف له السكر ونبدا نضرب فيه بالباتور حتى يضاعف الحجم تاعو والخليط يبيض ويولي شويه ثقيل. واللي عندها بيترا ما تبخلش روحها، ديري في البيترا باسكو لا فيتيس تاعو طالعه، يعاونك في الخدمه خير. نقعد نضرب في الخليط تاعي حتى يطلع. هذه اهم خطوه، انك تطلعي البيض مع السكر حتى يولي ابيض. فوالا نضيف درت مغرفه صغيره معمره مليح تاع لافاني. دايما نقول نشري صفايه جديده من نخرج ننسى بربي ان شاء الله المره الجايه نشري واحده، باسكو هذه اصلا يتقطعت لي على لي كوتي دونك راهي اجوتي. ضفت هنا الفرينه لازم تغربلوها وتضيفوها بشوي، ما تضيفوهاش وكل فرد خطره، وتحكموا بأون سباتول وتخدموا من تحت للفوق باش ما يهبطش باش ما تهبطش الجينواز تاعنا. هنا راني كملت الفرينه تاعي. فوالا شوفوا كيفاش راني نخلط من تحت للفوق حتى تتخلط الفرينه وكل ما تقعدش مكتله. هاد ليطاب لازم بسباتول، سي با لا بين تروحي تدخلي الفرينه تاعك بالباتور. فوالا شوفوا الخليط اللي تحصلت عليه. نجيب بلاطو نحط فيه بابي كويسون نيسيسير باش ينجح لك البسكوي. ما تقوليليش ما عنديش بابي كويسون ولا ما عندكش بابي كويسون ما ديريش بسكوي جينواز من الاخر. فوالا نفرغ الخليط تاعي ونسيي نديرو قد نيفو فريد. فوالا نسوي السطح تاعو. كي تكملي تسوي السطح اخبطي البلاطو تاعك مرتين ولا 3 حتى هذوك الفقاعات يتفشوا باش من بعد في الفور ما يتنفخلكش ما يبوظش. لهنا نجيو نطلعوا لا كريم شونتي. لهنا انا شريت بالميزان، شوفوا دارت لي كاس 2 كيسان غير ربع تاع لا كريم شونتي، وزدت لها كاس وربع تاع ما، والماء لازم يكون بارد باش تطلع لك لا شونتي. هي شوفوا اذا حبيتوا الكريم شونتي تجي خفيفه ديروا قد لا كريم شونتي قد الماء، ولا حبيتوها تجي ثقيله توجور نقصوا الماء. ولا كريم شونتي باش تعرفيها بلي سي بون طلعت كي تقلبي الريسيبيون اللي طلعتيها فيه
ما تسيحش، تقعد لاصقة. وإلا عندك بيتخان ثاني طلعها في البيتخان. ها البسكوي بعد ما طاب، انا لهنا درت دو بسكوي باسكو حندير لا طاغ تاعي حندير فيها 3 زيطاج. سي بون هنا راني طلعت لا كريم شانتيي تاعي. نجيو هنا نمونطيو لا طاغ تاعنا. حطيت هذاك الكارطون ودرت فوقو السيرسو لي كوبيت بيه لا جينواز كيما راكم تشوفوا. حطيت شويه شانتيي باش ما يتحركليش البسكوي، ونشربو البسكوي بالحليب. شوفي قد ما تشربيه بالحليب يجي خفيف. لهنا نيفيتيو نديرو السيرو باش ما تجيش حلوه بزاف تقهم. ديري الحليب وما تخافيش، كثري وما تخافيش. نروحو نديرو كريم شانتيي. ونسيت ما قلتلكمش البسكوي كتلوحوه في الفور ديروه 160 درجه وما ديباسيوش 15 مينوت. 12 مينوت 15 مينوت ماكسيموم يطيب. غير تشوفوه نشف برك شعلوله من الفوق يتحمر شويه خرجوه، سينو ييبس لكم. فوالا لازم ديروا لا كريم شانتيي قد باش من بعد لا طاغ تاعكم ما تجيش مايله. هنا تالمو سيرسو صغير ما قدرتش نخدم فيه اليز. نروح نجيبو دوزيام كوش تاع البسكوي. لهنا دوزيام كوش نورمال البسكوي لي يقعد لكم، لي يقعد من انا قلت لكم درت زوج لي يقعد كوبيو لشتا يجي كيما انا قسمتو على زوج. كي تحطوه في النص ماهوش راح يبان. نشربوه بالحليب. نورمالمون صورت لكم كي كوبيت البسكوي، المره الجايه ان شاء الله. نزيدو نديرو لا كريم شانتي. كوبات هذي كبيره ما لقيتش راسي مر. نجيب الطبقه الاخرى الوجه تاع لا طارت، اونفان الوجه تاع البسكوي. كاش غنفهمكم. نديرو لا فاس لي كانت مع البابي كويسون، ماشي لا فاس الفوقانيه، تسمى قلبته باش يجي ليس. ونشربوه بالحليب، كثري الحليب وما تخافيش. انا لهنا ديت لي كاس كومبلي تاع حليب، دوك لهنا نكمل كاس الحليب. ومن بعد التليفون حسبته يصور، هو ماهوش يصور. المهم سقمت لا فاصاد الفوقانيه تاع لا طاغت ليسيتها. ولهنا كيما شفتو كان عندي كراميل تاع فلون رابحه، سخنته شويه في طاوه باش يمشي لي،
وفرغته على لافاصاد ونمشيه دوكا بالمغرفه برك نخلطو مع لا شونتيي. انا لهنا كاين سخون بزاف سما شغل ذوب لي لا شونتيي، نتوما متسخنوش بزاف. فوالا نديرو عشوائيا برك. التزيين يبقى اختياري، تحبي ديري لي فخوي من الفوق، تحبي ديري كلاصاج ميغوار، كلاصاج شوكولا، كيما تحبي، كيسيون دو غو. وكنزينها من الفوق بهذه الشوكولا اللي جايه مخلطه. هاهي ما بيش كيفاش يقولوا. دوكا ندخل لا طاغط في الفريجيدير، ولي عاس مزروبه ديرها في الكونجيلاتور نص ساعه حتى ساعه باش تحكم روحها مليح، ومن بعد نكملوها. هاي لا طاغط كي وجدت انا نحيت السيرسو والجوانب غطيتهم بلا كريم شونتي كيما راكم تشوفوا. صنعتها بهذوك الوردات. التزيين يبقى تكون اختياري، كل وحده تزين على حسب الكو تاعها. انا هذا واش كان متوفر عندي. في الاخير عجبكم الفيديو ما تنساوش الاشتراك وتضغطوا على زر الجيم